معكم في الحديث عن المجموعة العاشرة التي ستشهد لقاء عربيا هي المجموعة الوحيدة التي تضم منتخبين عربيين. الجزائر الآن في مواجهة الأرجنتين، في مواجهة النمسا، في مواجهة الأردن. سبق لك أن لعبت مسابقات كأس العالم على مستوى عالي، خرجت من دور خروج المغلوب أمام ألمانيا، يعني الآن أصبح الوضع أيضا على مستوى أدوار المجموعات صعب بالنسبة للجزائر. صحيح صعبة، لكن يعني السقف عالي. خلينا السقف في آخر النسخة في دور ال 16. أكيد أنه اليوم أصبحت صعبة الوصول لدور ال 16 ما دام فيه دور زايد اللي هو 32، ولكن لازم على اللاعبين لو صح التعبير أنه يكونوا تحت الضغط لكن إيجابي لكي يبرزوا ويحاولوا أن يتعدوا هذه النتيجة. ومن الجهة الثانية المجموعة اللي سقطت فيها الجزائر أتوقع وحسب ظني أنه في متناول المنتخب. صحيح أننا متواجدين مع بطل العالم اللي هو الأرجنتين، ولكن المقياس اللي ياخذه أنه في المجموعة عدم وجود منتخبين كبيرين أو صعبة، من مقياس أنه مجموعة سهلة مقارنة بالمنتخبات اللي توقع في المجموعة ضد منتخبين أقوياء أو كبيرة، يعني منتخبات كبيرة عندها خبرة وقوة ومعروفة بممارستها في منافسة كأس العالم. ومن ثم النمسا تأهلها كان في المباريات الأخيرة وبصعوبة في مجموعة صعبة سهلة جدا. الأردن لا يستهان به، تأهل أول العرب اللي تأهلوا كأس العالم في وصيف مجموعة كأس آسيا الماضية، وصيف كأس آسيا كان في مجموعة قوية.